فرغ قلبك. لو كان تطيح طاكسي جد وحسان، رايح تسمع كلام anormal يدير الهبال. المرأة تحكم في الراجل، دارت صحبة مع القانون. الاخر راضي بالشي، قال هكذا لازم تكون. وليك l'ANSEJ 100 مليون يسهل زواج. فرغ قلبك معانا، كون رزين ما تتنرفاش. وفرغ قلبك، وفرغ قلبك. تصور انك في يوم من الايام تركب سيارة اجرة، تلقى مراة تطلب من راجلها يقعد في الدار ويقوم بالاشغال المنزلية. انت واش يكون ردة فعلك؟ اذا شوفوا هذا السيد واش كانت ردة الفعل نتاعو. من تحت اطلع، يا الله، بسم الله. Ça va. الو، ما تخش شرب قهوه. قلت لك شحال من خطره ما تقلقنيش، ما تعيطليش كي نكون برا وتقلقني، ديرونجيني، d'accord؟ واش راك دير؟ بصح وشنو هادي؟ ما تطوليش. وشنو هادي؟ وشنو درنا جديدة هادي؟ غير الخير. طيب ما تشربش قهوة وما تخرجش من الدار. طيبت العشاء؟ طيب واش درت عشاء؟ انا ناكل سردين في الليل؟ mais t'es malade، على بالك؟ واقيلك حاب تبات برا. كيفاش هذا؟ واش كاين في الدار؟ ما ناكلش دولما سردين، ودوكا راني جاية نلقاك طيبت لي عشاء، d'accord؟ ربي يسهل عليك. واش دير؟ ما تخرجش تشري، ما تخرجش من الدار. اسمع شاكيب، دوشت له؟ معليش ما تهدرش بالتشناع. الو، سمعتني؟ c'est bon، دوك نجي ونشوف هادي c'est bon تاعك كيفاش دايرة، parce que اقسم بالله راك تحوس تبات برا apparemment. هيا روح، هاتو تاع هاي رجال تاع اخر زمان، سبحان الله. شي كاع كيف كيف. شكون هدر معاك انت تاع؟ ماشي قلت لك. بصح انا هدرت معاك انت؟ فهمت. سبحان الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. ماشي كاع كيف كيف. تجيني بلا ولا نجيك؟ كاين راجل كاين واجب. لا لا خو. قلت لك رجال كاع كيف كيف، على بالي علاش قلتها. la preuve. ماشي كاع دايني كيف كيف. كورسه وترفد لي عباد معاك. انت قلت لي رفدو. ما قلتلكش رفدو، قلتلكش رفدو. حطني خويا هنايا، حطني. معلومة هي خاصك. معليش تسكت راني نهضر. انا ساكت. ألو. اللي قلت هذا ما قلت لك والو. ايه. سبحان معليش الله، تسكت تجيني راني بلا ولا نهضر. نجيك. اه الو، كوبيت لي فيه وتجي نسقسيك. الله، لا حول. D'accord، حسب لي كوبيت لي فيه وتجي. دن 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 انت. ما شعب نكوبيش. مريض، ها؟ مع من راك شعب مريض؟ أنا مع نتوما اللي السيد مرضى. صاحبي. نتوما رجال اللي مرضى. لا حول ولا نتوما اللي مرضى وقادر روحك، d'accord؟ سبحان الله. انا مع السيد مانيش معاك. او معاك. معايا. ها؟ يهضر معايا. بصح انا مانيش مانيش نشوف معاك. يهضر والله ماني معاك. معاك. كان يهضر معايا من طاير نحن. ريح الجزائر. راك sûr؟ بالك بالك برك تغلطوا تهضر عليا، هذا واش نقول لك. ما هضرتش، قلت لي الرجال انا هضرت، هما ما هضروش انا هضرت. وهما تنقلوا كي تعيطي انت مشتريه. تهضر معايا. لا لا، تهضر معاك، قالت الرجال. هضرت معاها. قالت الرجال كاع كيف كيف، انت يا مالك ماشي. هي انت تملك. ما تقدرش تهضر علينا parce que ما تعرفناش، هي تهضر. بصح على اللي اسمعني. هضرت. Voilà. تسمع انت بلي الرجال كاع كيف كيف، واش معناتها؟ اه. ها واش تفهمها؟ فهمها بلي كاع كيف كيف ولا انت يا بارد قاعد واحد اخرى؟ الرجال تاع تاريخ الزمن. ايه. هي اللي تهضر علينا. وانت تقادم الزمن انت يا. صحيح، تهضر عليا، تهضر معنا، تهضر مع التليفون، حنا خاطينا حنا. يعني نهضر مع راجلي، ما فهمتش هو. هي تهضر على راجلها، راجلها تاع تاريخ الزمن. تهلا هذوك انت مرزاق، اسمح لي، هي تهضر على راجلها ماشي تهضر علينا. صوتي صوتي شحال كثير. نعطيك خويا؟ روح روح. لا لا، بلا يماك. ومن خلص. بعد خلصني في لا. الحوار. لا، ما خلص. إيه، روح روح. لا يماك خلص. يا ودي ندور دوك نهبط ومن بعد ساعة. Oui كيما سيدي نتايا ها ديدوش ريقنا. كاين واحد. جمعتيهم انا رجال كاع. صح واش بيك دركا؟ واش بيك؟ ما قلتليش. ما هدرتش عليك. كاين مشتري طلع، علاش الرجال ماشي كيف كيف واحد. ما تسالنيش يا خويا، القانون راهو. مش من القانون، انا هضرت وانا في قانون في دار شرع نقول لك قانون. انا بدار شرع، انا وين حبيت كيما هوات لك هذيك هي يا خويا. قانون راهو في صفي، نهضر كيما نحب، ندير انت واش تعرف نحب. القانون؟ لا. خلاص ما هاتك. الو، حبيت تسمعني مليح؟ علاش ما خلتنا؟ معليش، كي نجي ندير لك قطرة زيت سخونة في ودنك باش يديبوشا ودنك تولي تسمع مليح كي وليت ما فهمت. تسمعش الحومة. مليح. واش خويا؟ ندورو مليح، تساعدك انت كيف كيف. الو. انا راني خايف. ها؟ علاش تخاف؟ خلاص نجي نخرج من الدار. لا اله الا الله محمد رسول الله، راح تهبلني، رجال تاع اخر زمان، صح رجال تاع اخر زمان. كيف تليفون خليكش معايا. راني معاكم كاع دوكا، راني لا، تقلقت. لا، راكو لا. كاع كيف كيف. لا لا لا. لا لا، كاع كيف انا كيف. واش دخلني؟ ما تسالنيش يا خويا. أنا واش دخلني؟ لا لا خويا، كاع كيف كيف، عندك سمح لي. والله. انت كي تهضر في التليفون. يا خويا، حرية التعبير، نهضر كيما نحب. التعبير بصح ماشي. وشنو ماشي؟ وشنو ماشي؟ كي تهضر في التليفون، كملي هضري في التليفون. ما تسالنيش، نهضر كيما نحب. تجمع. نجمع كاع كيف كيف. تروحي لبعيد انت، اقسم بالله. انا ماشي كيف علاش نهضر معاك نروح خصني منك اقسم ولا. بالله غير تروحي. ها يا سيدي، قول لي علاش نروح لبعيد؟ انت عندك لسان، عندك فصاحة اللسان كما يقول. عندي فصاحة اللسان؟ اه. تما j'ai pas le droit نهضر مع راجلي ولا كيفاش؟ لا لا، عندك droit تهضري مع من هضري مع تحبي. راجلك، واحد ما قال لك. واش دخل فصاحة اللسان في لا، نهضر مع تقولي ماشي رجال. إيه، oui نعبر كيما نحب. انا والله غير راجل. يا خويا الله يبارك. اقسم بالله انا غير pour راجل. moi ما ماشي راجل. انا ما ماشي قلتلكش راجل. ماشي راجل. قلقني، اصبر دوك نهضر معاك، اصبر اصبر دوك نتفاهم معاك. اليوم والله غير تبات برا، والله. لا، لا. والله غير تبات برا على القنطه اللي درتها لي اليوم. اسمع. انت تضحك. معليش نضحك. اما لا زير اللي قدام كاش barrage نوريك الضحك. ال barrage انا قدام، انا وصل ال barrage. زير اللي قدام كاش barrage نوريك. مدام، والله العظيم سيدي. غير لا قدامك barrage. راك تضحك. علاش نضحك؟ والله غير وانت تخلص كلامك عليك مال. وضك. علاش تخلص عليا؟ خلاص عليك مال، الا ما جبتش 4 شهور في الحبس ما تسماش. قال لك انا قالوا له يعاقب 6 شهور ماشي 4 شهور. 6 شهور ولا 4 ما يهمش، المهم تتعاقب. والله اليوم خو. ماما عندها دراهم تخرج. لا لا. ماما والله اليوم عندها خو. دراهم تخرجك. آه. قلت لك خلاص ورجال. ماما ماما عندها دراهم. قلت لك خلاص ماما ورجال. beaucoup ticket. قلت لك خلاص ورجال. لا تما لا. ما اليوم بغاتش. يا خو صح. صح، انا نهضر معاه. بكري كانت هكا. كانت. إيه خلاص، دوك تقول لهم تعبس عند الدولة، تقول لهم هذا ديك، تقول لهم هذا تبني ديك. دوك حنا نيعو في الدار، ما نجيش نخرج، ما نتزوجوا، ما نديروا والو. انت مزوج؟ ان شاء الله. ان شاء الله. انا ناوي الحلال انا. ان شاء الله. باقي معروضة déjà 33. ان شاء الله، ان شاء الله طيح فيه مرة تشرب لك المرأة. والشرب لي؟ على حساب الصرف اللي عطيتيه. مش كنت انا نسكن في القصبة اختي. لا والله. تاكل الخبز اليابس. تاع غير حم بابك خويا، شوف لي وين ما كاش غاشي حطني. مرة تاكل الخبز اليابس، ما قعدتش، ما قعدتش دوكا مرة تاكل وتشرب الخبز اليابس. بالبن وتاكل الخبز ما اليابس. قعدتش دوكا مرة تاكل يا اخي الخبز حطيني اليابس. هنا شوية لتحت باش خاف شبيه ما خاصك تعرض هذا باك تخلع فينا كان. وين ما كاش غاشي يا خويا ما حطني. كاش غاشي ضربينا، وين ما كاش غاشي. تقلقنيش، حطني وين ما كاش غاشي، سبحان شحال الله. حقك يا اخي؟ روح الكورسه خالصة من عندي. والله غير صح. باش نبين لك انا باللي ماما انسان. عندها دراهم. لا لا، ما احنا نحبوا نخلص. الرجال، والله ما نخلص. لا لا، انا نخلص. لا لا. والله ما نخلص عليك. لا لا خويا. يا خو. خويا. يا خو، انا اللي نخلص عليك باش نبين لك عليك. باللي باش على نبين بالي، والله على بالي، اقسم بالله على بالي. السلام عليكم. سلام. ça va؟ ça va انت؟ وقادك وقادك. ما غلطتنيش، ماشي سكوتر عندها لسان، تعرف تهدر. مساء الزهلة هيا اللي واش تقول غاشي فيها. لا، تعرف تخدم. السلام، صح احمد. صحة رمضان. فرق قلبك لو كان تطيح تاكسي جد وحسام، رايح تسمع كلام anormal يدير الهبال. المرأة تحكم في الراجل، دارت صحبة مع القانون. الاخر راضي بالشي، قال هكذا لازم تكون. وليك l'ANSEJ 100 مليون يسهل زواج. فرغ قلبك معانا، كون رزين ما تتنرفاش.